لو صحيت الصبح في يوم ولقيت ايميل جاي لك من الاتش ار بيقول لك فيه شكرا لخدماتك وده اخر شهر ليك معانا في الشغل، يبقى الفيديو ده ليك. انا محمد مشالي وجاي لك من سوق العمل. عشان اكون صريح معاك، الموقف ده صعب لاي موظف حتى لو كان متوقعه ومخنوق منهم، لكن يفضل شعور انا سيب ما تسابش هو اللي بيحركنا. عشان كده خليني اقترح عليك 6 اقتراحات تقدر تساعد نفسك بيهم وتعدي المرحله دي. اول حاجه، تقبل الفكره والموقف اللي حصل واسال نفسك سؤال: واتس نيكست؟ يعني ايه اللي دايما كنت محتاج تعمله وبتتحجج عنه بالشغل؟ بيتك، ولادك، نفسيتك، اصحابك. تاني حاجه، الفلوس. لو الفلوس تمام معاك خد لك بريك، غير وشوش وعيد حساباتك. اما لو الماديات معاك مش احسن حاجه، راجع مصاريفك وخليك صريح مع نفسك وابدا وفر للاولويات واعمل حسابك انها فتره وتعدي. ثالث حاجه، انسى فتره شغلك كلها بضغوطها وما تقعدش كل شويه تتكلم فيها مع الناس او على السوشيال ميديا، لانها في الاخر هتتعبك. ده حتى ممكن بعد شويه ما تلاقيش حد يسمعك، فمالوش لازمه تخنق نفسك وتخنقنا معاك، كلنا ماشيين بالعلاج. رابع حاجه، انت طول عمرك موظف، ليه ما تجربش العمل الحر وتجرب فكره انك تشتغل من البيت؟ دور على مواقع الفريلانس او العمل الحر وشوف انت شاطر في ايه تقدر تجيب منه فلوس وابدا. او ممكن تتعلم حاجه جديده كنت مأجلها وشوف تقدر تجيب منها فلوس ازاي، وده كنت اتكلمت عنه قبل كده في فيديو ازاي تقدر تلاقي شغل اونلاين، تقدر ترجع له وتشوفه. خامس حاجه، لو معاك فلوس ممكن تبدا مشروع صغير بجزء معين من الفلوس اللي معاك وما تخاطرش بكل فلوسك، انت لسه بتبدا. سادس واخر حاجه، لو لسه شايف نفسك تقدر تدي في مجال الشركات، يلا بينا يا صديقي، مفيش احسن من انك تبدا من جديد. وفكك بقى من موضوع سن كبر وبعد ما شاب ودوك كتاب، وظايف كتير ممكن تلاقيها في مجال تاني وبنفس خبرتك. كل اللي عليك انك تابديت السي في بتاعك وتتابع مواقع التوظيف ولينكدين، عالم البيزنس والوظايف كله هناك. وبس يا سيدي، ما تنساش تكتب لي في الكومنتس لو مريت بتجربه التسريح عديت بالمرحله دي ازاي، وطبعا ما تنساش الفولو واللايك والحركات اياها.